السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتكم تكلم إنجليزي English Y. اليوم نقدم لكم مجموعة جديدة من الكلمات الإنجليزية متشابهة في النطق سهلة للحفظ، بحيث سوف نقدم الكلمة والكلمة المشابهة لها تواليا. لنبدأ. Let's begin. الكلمة الأولى add. أعد إعلان، وأعد هي اختصار لكلمة advertisement، والعبارة أو المفردة المشابهة لها هي فعل to add بمعنى يضيف أو يجمع. أعد يضيف أو يجمع. العبارة أو المفردة الثانية to adapt. adapt فعل adapt يتكيف أو يتأقلم. adapt يتكيف أو يتأقلم. والمفردة أو العبارة المشابهة لها هي adopt فعل adopt يتبنى. adopt يتبنى. adopt. العبارة أو المفردة الثالثة فعل ail ill يتوعك أو يمرض. ill يتوعك أو يتوجع أو يمرض. المفردة أو العبارة المشابهة لها هي ill كلمة ill جوع نوع من الشراب جوع. ill جوع. المفردة أو العبارة الرابعة air air بمعنى هواء. air هواء. العبارة أو المفردة المشابهة لها هي air air قبل. air قبل. وهذه العبارة غالبا ما تستعمل في السياق الزمني. تلاحظون بأن الكلمات المقارنة متشابهة جدا في النطق ومتقاربة في الشكل، مما يسهل حفظها واستيعابها. كما أننا عمدنا إلى تقديم عدد قليل ومحدود من المفردات حتى يسهل عليكم حفظها ولا يشق عليكم استيعابها. وفي النهاية، إن أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا الإعجاب، المشاركة، التعليق والاشتراك في القناة. وشكرا على المتابعة، وإلى اللقاء في الدرس القادم إن شاء الله.